ما نحتاجش نمشي للطبيب، ولكن خصني نبدا اجراءات باش ما نطيحش في المرض ديال السكري ونبدا نقلب على العلاج. انني نبدا نرد البال للتغذيه ديالي، نقص من الحلويات، نقص من الدهنيات، نبعد من المقليات، اللحوم، العجائن حتى هما نرد معاهم البال، داكشي ديال اللي في خوي الساك، ما نبقاش نخلط في الماكله بزاف، نبدا نفرق الوجبات ديالي، ناكل الخضار ما كاينش مشكل، القهوه واتاي نقص شويه من السكريات باش ما نطيحش في المرض ديال السكري ونبدا نقلب على العلاج. الحاجه اللي مهمه بالاضافه للمشكل ديال التغذيه هي الرياضه. عندي سمنه، عندي السكر مهدد به، عندي هاد الاعراض اللي سبق لي ذكرت، نمشي ندير واحد الرياضه بواحد الطريقه عقلانيه، ماشي انا حيت خفت من السكر داك الخوف يتبعني انني نمشي فوق من الجهد وفوق من الطاقه ديالي. نحط واحد البرنامج اللي يكون مناسب للعمر ديالي، السوابق الطبيه ديالي، الوزن ديالي، باش لقيت اللي ندير رياضه نلقى ديك النشاط ونلقى ديك الحيويه. المهم ماشي هو نهبط الوزن بالزربه، المهم مثلا غنحط في واحد 6 شهور نقص واحد 5 كيلو، وغادي تلاحظ بانه كاع داك المظاهر ديال المقاومه ديال الانسولين نقصات عنده. ديك الكحوليه غادي تنقص، الشحم على مستوى الكبد غادي ينقص، الوزن ديالك غادي ينقص، بمعنى راك غادي كتكسب الصحه ديالك. مشيتي في غير هذا الشيء راك غادي في التهلكه وغادي للعلاج وغادي للمخاطر ديال السكري.